طيب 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 جاية ها ها مستعجلين على ايه؟ خالة تمنوها يا مرحب يا ألف مرحب اتفضلي. ايه ساعة عشان تفتح الباب؟ انت على طول خلقك ضيق كده. ايه عايزة ارتاح شوية. اتفضلي ده البيت حصلت له البركة. ايه ايه هتقعدي روحي جهزي شوية شيح واغليهم. لا يا خالة انت تعبانة ولا ايه؟ مش عشاني. ايه هتفولي عليا ولا ايه؟ مقصودش بس عشان مين؟ مش جوزك تعبان ومش عارف ينام؟ وعرفتي منين؟ اقعدي انت وعجني يا ولية. ايه روحي شيلي شوية الشيح. حاضر. يلا حاضر حاضر استني. ايه عايزة اروح اطل عليه. تفضلي يا خالة تفضلي. مش فاهم انا يا سرور مش فاهم جاي معاك اعمل ايه؟ دي حاجات ما تخصنيش حاجات ما بينكم. ما انت عارف مريم زين يا مجاهد مخها ناشف وانا ما عايزش اسمع منها كلمتين يخلوني افقد اعصابي. بقول لك ايه يا صاحبي وجودك معايا هيفرق. لا انت محتاج امي في الموضوع ده. جرالك يا مجاهد امك احنا مش هنبقى مع بعض في المشوار ده يبقى لازم تدخل معايا دلوقتي علشان نعرف نخليها توافق. هتوافق كيف يا عمي؟ يلا يلا ندخل وربك يسهلها. يلا بينا. كفاية كفاية ما قادرش يا راجل اشرب دول اللي فيهم الشفة ما تعانيتش. ومين قال لك اني طالب الشفة؟ همليني همليني خليني اجرب المسافات بينا. طول الليل نازع وما رضيش ياخد اي حاجة واصل. لكن برضك ما قلت ليش يا خالة مين اللي قال لك انه تعبان؟ همالينا وحدينا يا ولية. أيوة بس يمكن تحتاجوا حاجة يا ولية. غيران عليه مني يا غندور انتي؟ والله مقصد أنا بس يعني بقول. لا تقولي ولا تعيدي اطلعي وهمالينا وحدينا. حاضر يا خالة بس لو احتجتي أي حاجة همالينا. حاضر حاضر. وبعدها معاك يا جرحي هتفضل على كده كتير. بنتك مش مرتاحة في نومتها ما سيبها في حالها يا راجل. هي جاتلك مش كده؟ بنتك تعبانة من اللي انت فيه. جاتلك ايه؟ قولي جاتلك ايه؟ ما تداريش علي حاجة. هتقول ايه يعني؟ بنتك بتشكي وصتني عليك. ما قالتش انها زعلانة مني ولساها شايلة من اللي حصل ولا قلبها الطيب صفيلي؟ بنتك حاسة بيك وحاسة بوجعك. هي اللي قالت لي انك بعافي عشان كده سبت كل حاجة وجيت لك. انا عايزة اروح لها اتوحشتني قوي. استغفر الله العظيم يا رب. بنتك في موت راح احسن من هنا بكتير. بنتك بجار اللي هيشفع فيك وفيني عليه الصلاة والسلام. قلبها الابيض دلها على الطريق وربك حباها باحلى خاتمه خاتمه زين. بنتك مش مرتاحه في نومتها سيبها في حالها. كاني شايفها بتضحك لي وضفاير شعرها طاير على كتفها وعودها اخضر شابب لفوق كأنه نخل قرب للسماء وبيطرح خير ياما. مشتاق لك يا غالي مشتاق لك يا غالي جرحي. مشتاق لك يا غالي جرحي. مشتاق لك يا خالي مشتاق لك يا استغفر الله العظيم استرها يا رب. مشتاق لك يا خالي.